السلام عليكم، السلام عليكم سي فقيه. السلام عليكم. هو هي الاولى سي معاذ، راه طلعت معاك شحال من مره. يلا راني خارج من الخدمه. بخير. شحال في عمرك سي؟ عمري 27. حيد كاروس، حيد كاروس، حيد كاروس، حيد كاروس. هاني محيد سي معاذ، راه طلعت معاك. ما تقول لي طلعتي معايا لا والو، ما تقولش طلعتي معايا. هضر معايا دابا، هضر معايا دابا. هضر في معايا. عمري 27، سميتي امين، 27 سنه. فين ساكن؟ ساكن في اسبانيا. راني طلعت معاك واحد الاخر، عطيتك l'astuce ديالي وقلت لي ودي كانت شي حاجة راني غادي نطلعك معايا. هي انت باغا تزوج تا؟ وان شاء الله الا كتب الله. وديك السلسلة علاش دايرة؟ يلا راني خارج من الخدمة معاذ. لا، ديك السلسلة علاش دايرها؟ عادي، normal، راه كاع les jeunes ديالنا كيديروا هاد السلسلة اخويا معاذ. لا لا لا، كيديروها على الطفلات. هادي حيدها، اش دايرة؟ لا معاذ هو. حيد حيد وحيد دوك السلسله، وانا بغيت نهضر معاك راجل. حيد اخويا ديك السلسله، الله يرحمه. ها هي معاذ، ها. يلا. طيح الله يجزيك. اسمك الله؟ امين. امين، شحال في عمرك؟ 27 سنه. انا طلعت معاك، راه فاز معاك معاذ، طالع معاك خويا معاذ. عندي مشكلة، هذا وقت ما نهضر معاه يقول لي طالع ورا. نسى بلي طلعتي معايا، نسى بلي طلعتي معايا، نسى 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 نسى. هضر معايا. مرحبا مرحبا مرحبا، زيد، مرحبا سي معاذ. فين ساكن قلتي؟ ساكن في اسبانيا. كتكمي؟ وانا هو اللي فتت الكارو في لافابو، عقلت عليها؟ اه، رجعتي تكمي؟ آه، باقي كنكمي معاذ، كذبوا صراحه. اه، انت هو اللي فزكتي ال paquet الكارو ورجعتي ليها، حلفتي بالله ذاك النهار ما ترجع تكمي، رجعتي لي. C'est dommage، شوف. شوف، شوف، شوف. خطائين. دابا رجعتي لي، ياك رجعتي لي؟ صراحة كنكمي، ما غاديش نكذب عليك اخويا معاذ. ذاك النهار فزكتي، قلتي عمري نديرو فمي. ولكن راك عارف خويا معاذ، ماشي نقولوا شي حاجة ولا، المهم الله يعفو لاي واحد، راك انت راجل وتعرف الرجال، الراجل يعرف الراجل. اشرب تشرب. لا، يلا راني خارج من الخدمة كاع، يلا خرجت مع 11 و 50 دقيقه، 11 قبل 10. يلا راني صيفط لك راني مرحبا. ما تسمي دابا غير مع المعقول. ان شاء الله الا كتب، بصح ما سمعش النداء ديال اخويا معاذ، والله ما سمعت النداء. وانت مهتم بها وما سمعتيش النداء؟ ما فهمتش. Non، انا شتا عجبتني كدا منو، قلت ودي مرحبا، غادي نطلع مع معاذ ويقدر يعطيني النداء ديالها، نقدر نسمع منها هي ومرحبا. هضر معاه. السلام. السلام، مرحبا اختي، السلام، بخير؟ الحمد لله، انت بخير؟ مزيان، الله يحفظك، بارك الله فيك، انت مزيانه؟ الحمد لله. فين اين بلاصة ساكن في اسبانيا؟ اسبانيا فين ما بغيتي، اليكانتي، كارتاخينا، مورسيا، الباسيتي، غرونيو، المهم فين ما بغيتي تلقايني ساكنة. كيفاش فين ما بغيتيني تلقاني ساكن؟ معاذ، انا كنخدم temporadas، فهمت؟ Temporada كنخدم temporada، بحال نقولوا اليكانتي كنخدم temporada شهر شهرين، كنخدم مورسيا شهر شهرين، كنخدم si عندي طوموبيل، علاش؟ الورق؟ عندي الورق. شحال وانت هنا في اسبانيا؟ Por qué؟ انت نعرف. ويلي. Non، واش انت بغيتي واحد انسان ولا بغيتي تعرفي شنو عنده شنو؟ باش نعرف واحد الانسان خصني نعرف شحال عنده. ولا شحال انت في اسبانيا؟ واش باغا المعقول ولا باغا شحال عنده؟ ما فهمتش انا. وشحال عندك في اسبانيا؟ شحال من عام وانت هنا في اسبانيا؟ عندي 6 سنين. اويلي، لا شحال عندك؟ شنو سحاب لك كنسولك على جيبك؟ ايوا لا، mais قلت انت واش عندك طوموبيل وشحال عندك، ما انا فهمتش. سولتك على الطوموبيل صافي، حيت انا ما عنديش طوموبيل. لا، عندي الطوموبيل، خصك غير الطوموبيل، كاينه الطوموبيل. مزيان مزيان. شحال كان عندك؟ عندي 27 سنة. شحال عندك؟ نعم؟ انت شحال عندك؟ 21. تبارك الله، بصح لسانك طويل شوية، خصك تخفي معايا الا كنتي معايا. لا ما نخففش، انا صعيبه. Non. أنا صعيبة ولا جيتي جداً. فيد، اي ولا صعيبه، جيتي في يد الرجال تخفافي والله صراحه. لا، ما كاينش الراجل اللي يخففني. ايوا. انا اصلا راجل، انا راجل ونص. تبارك الله. الحمد راه لله. خاصك مراه، راه خاصك مراه، ماشي لا، ما خصنيش مراه، خصني راجل اكثر مني. ايوا، ولا راجل نص ما عاد راه خاصها مراه، هذه ما خاصهاش راجل. تدوي مع صاحبي تنسى داكشي كتقول لك انت واش دري غطرف طفله غدير فيها راسك، تسول اش الشروط ديال تا واش تبقى تعاطى حتى وياه، واش حنا طلعت؟ وراني سول. واش انا وسولت اخويا. صاحبي، تهضر مع صاحبي وسول. السلام عليكم. وانا قلت لها الشروط ديالك شكون هي، قالت لي واش عندك اللوطو معاد، الله يهديك. سول دابا الشروط. تعصبتي حيت سولتك على اللوطو، ويلي. وهو قال لي سولني، وهو كيتعصب عليا، قال لي سولها، سولتك قلت لي شنو عندك. منين انت؟ من المغرب لي؟ من وجده. تعرفي وجده؟ علاش درتي راسك هاك؟ راه معاد كيعرف وجده، ناس كرم وناس كرم ونثير ما كرضاوش، عارف سمو علاش ما صافي. ماشي صافي، فهميني شنو الشروط ديالك. صافي راه نعرفوه، كون صافي كون شربناه كاملين، لا انا لا انت لا معاد. ما عنديش شروط، غير يكون ولد الناس وصافي. راه حنا ولاد الناس، كوني غير انت بنت الناس كي قال لها. انا بنت دارنا الحمد لله. تبارك الله. شنو النداء اللي قلتيها معاد؟ شنو هو النداء؟ دابا اسمعني. بغيت نعرف النداء. هاد السيده باغيها. ان شاء الله الا كتب الله، علاش ما باغيها؟ شنو ولكن شنو علاش قولي مالها؟ لي، قولي لي، هضري معاه. بغيت نعرف. شنو هو النداء؟ شنو كتعني النداء؟ ما قولي لي انت اش سميتك؟ عرفيني بنفسك، شحال عمرك، فين مزوجه؟ كتسكني، واش مطلقه؟ كديري؟ دايره سميتو عليه، قولي لي. سميتي سلمى، عندي 21، ما تزوجت، ساكنه الحمد لله، عندي قطوط. شنو بغيتي نقول لك؟ القطوط نجيبوك تاكلها. في ساكنه في اسبانيا، فين ما انا بلاصه؟ قلنا في اليكانتي. انا ما سمعتش النداء ديالك. تبارك الله، عمرك تزوجتي؟ باقا بنت ولا؟ لا، ولد. تبارك الله، صاي فهمنا. انت باقا ولد؟ لا لا، باقي ولد. اها، تبارك تبارك الله. مزيان. ها سماتي المعنى ديال عزبه عند راسي والقاع مشى في العراسي، ياك؟ ما كنفهمش انا هذاك الشيء، انا ما كنفهمش. معاد عيف.